السلام عليكم ورحمة الله مشاهديني الكرام، مرحبا بكم على قناة وصفات يامي يامي. اليوم وصفتنا ان شاء الله غادي تكون فاهيتا المكرونة. انتم اول مرة كتشاهدوا القناة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. ونمروا الى المكونات. بالنسبة للمكونات نحتاج الى صدور دجاج، عندي صدور دجاج مقطعة الى شكل شرائح. كذلك الى المكرونه ممكن تستخدموا اي نوع من المكرونه يعني كتفضلوا، ممكن تستخدموا هذا النوع او اي نوع عندكم مفضل. كذلك نحتاج الى البصل، يفضل تستخدموا البصل الابيض، واذا ما متوفرش عادي تستخدموا البصل الاحمر. كذلك نحتاج الى الفلفل الالوان، عندي فلفل احمر وفلفل اخضر، واذا عندكم الفلفل الاصفر كذلك ممكن تستخدموه. ونحتاج الى الجبن، ممكن تستخدموا اي نوع جبن، بارميزان تشيز او الموتزاريلا. كذلك الى الحليب، 600 ملي من الحليب. بالنسبه للبهارات الملح حسب الذوق، نستخدم انا ملعقه صغيره ملح. كذلك الى الثوم باودر، ملعقه صغيره من الثوم باودر، ملعقه صغيره من الفلفل احمر حار تشيلي باودر. كذلك الى الكمون، ملعقه كمون ملعقه صغيره، والى الفلفل الاسود ملعقه صغيره من الفلفل الاسود. وخليكم معايا ونمروا الى كيفيه التحضير. كنوضعوا زيت الزيتون في مقلاة او طنجره، كنضيفوا الدجاج، صدور الدجاج مثل ما كتشوفوا. فاش كيتغير لنا لون صدور الدجاج كيصبح على هذا الشكل كنزولوا الدجاج، كنوضعوا الفلفل الالوان والبصل. من بعد ما قلينا البصل والخضار في الزيت لمده تقريبا 3 دقائق كنرجعوا الدجاج، صدور الدجاج كنرجعوا نضيفوهم على الخضار. كذلك كنزيدوا البهارات، وكنحركوا كنمزجوا الكل. مثل ما كتشوفوا من بعد ما ضفت البهارات كنمزجوا البهارات مع الدجاج والخضار تقريبا لمده دقيقتين. وكنزيد نضيف الحليب، نضيف المكرونه، كنمزجوا الكل جيدا مع بعض وكنخلطوا وكنغلقوا عليها الطنجره وكنخليوها لمده 10 دقائق، من 10 دقائق حتى ربع ساعه. فاش كتصبح المكرونه ديالنا جاهزه من بعد مرور تقريبا ربع ساعه، نزود الجبن. وبهذه الطريقه كتصبح جاهزه صافي. كنمزجوها مزيان مع الجبن حتى كيذوب وكنطفيو عليها النار. وكيف ما كتشوفوا هذه هي وصفه اليوم، هذا هو الشكل النهائي، كتجي على هذا الشكل. كنتمنى تجربوها وتنال اعجابكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل وصفاتي الجديده. وفي امان الله، الى اللقاء مع وصفه اخرى ان شاء الله.